بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسلام إن شاء الله. كل سنة وحضراتكم طيبين. دخول الشتاء وبيدخل جامد وبيجي لنا بقى نزلات برد والتهاب شعب هوائية وبعد كده سعال أو كحة وذبحة صدرية كمان بتوصل لكده. طيب نعمل ايه النهاردة؟ ان شاء الله معايا مشروب ممتاز لحل المشاكل دي كلها ان شاء الله. بيوقف السعال في نص ساعة ان شاء الله، وكمان بيعالج، ده علاج طبيعي لنزلات البرد، التهاب الشعب الهوائية، وكمان الذبحة الصدرية، بمكونات موجودة في كل بيت. ولو مش موجودة سهلة قوي وبسيطة ورخيصة ان انت تقدري تجيبيها وتعملي منها المشروب ده. المشروب ده ممتاز هايل، ان شاء الله يعجبك باذن الله، وكمان طعمه حلو. ومجرد ما تاخدي كوبايه منه بيهدي ان شاء الله، لكن له ميعاد طبعا. فتره معينه هقولك عليها في اخر الفيديو تاخديه قد ايه علشان يجيب نتيجه من الاخر ان شاء الله. المشروب النهارده متكون من 3 مكونات. معايا العسل الابيض، وكمان معايا خل التفاح، ومعايا الليمون. هو دي ال3 المكونات متوفرين ان شاء الله وبسيطة وتقدري تعمليهم بسهولة جدا. هنحط في كوباية كده، هنجيب معلقة كبيرة من العسل الابيض. العسل الابيض ده مفيد جدا جدا. وهنحط عليه نص ليمون او نص حامض فريش كده، هعصرها على معلقة العسل. العسل ده مفيد جدا، كله مضادات للاكتئاب ومضاد للقلق وغني بمضادات الأكسدة ومضاد للبكتيريا ومضاد للميكروبات، وكمان بيحارب الفيروسات. وهنحط معلقة كبيرة من خل التفاح. خل التفاح ده كمان ممتاز، بيخفف الاحتقان وبيساعد على التنفس بشكل أفضل، ومضاد للميكروبات في المعدة، يعني أمان كتير. كمان معانا عصير الليمون، حطينا نص ليمونة. ده طبعا مهدي لالتهاب الحلق وغني فيتامين سي، وبيساعد على تعزيز المناعة. هنزود كمان المناعة وهنحط ربع معلقة صغيرة قرفة مطحونة، دي مضادة للبكتيريا ومضادة للفيروسات ومسكنات ومضادة للالتهابات. شوفوا حلو قد ايه. كمان هنحط رشة بسيطة كمان، اقل من ربع معلقة، رشة قرنفل، ده مطحون برضو، له برضو نفس فوائد القرفة، برضو مضاد للبكتيريا، مضاد للفيروسات، مسكنات ومضاد للالتهابات، ممتاز. وكل الحاجات دي هخلطها كويس قوي مع بعض. وهيكون في مية مغلية على النار، حوالي 150 ملي من الماء الساخن، يعني كوباية كبيرة، وهحطها على المقادير دي كلها وهقلبها كويس جدا بالشكل ده. وبعد ما اقلبها كويس واكون كل المكونات تتقلب كويس وتختلط كويس قوي، هغطيها وهسيبها من 10 دقايق لربع ساعة كده على جنب، متغطية علشان الزيوت الطيارية متطلعش منها. وبعد كده هبدأ أشربها. طيب هنشربها قد إيه المشروب ده؟ كوباية كل يوم لمدة 3 أيام، حلو جدا، هيحل المشاكل اللي عندك كلها. هيوقف السعال طبعا، هيهديه في خلال نص ساعة، وهيعالج نزلات البرد، التهاب الشعب الهوائية، الذبحة الصدرية. المشروب ده ممتاز زي ما قلتلك، مضاد للاكتئاب، مضاد للقلق، مضادات أكسدة عالية، مضاد للبكتيريا ومضاد للميكروبات، ويحارب الفيروسات. وفي كل الحاجات والعناصر والفوائد اللي أنا قلتلك عليها. كمان بيخفف الاحتقان، بيساعد على التنفس بشكل أفضل، مضاد للميكروبات، للمعدة كمان، ومهدي لالتهابات الحلق، وغني فيتامين سي زي الليمون اللي احنا حطيناه فيه. وكمان بيعالج البكتيريا والفيروسات، ومسكن ومضاد للالتهاب زي القرفة والقرنفل. مشروب هايل، يوقف السعال في 30 دقيقة، يعالج نزلات البرد والتهاب الشعب الهوائية والذبحة الصدرية. يا رب المشروب يعجبك إن شاء الله. ولو عجبك الفيديو ما تنسينيش بلايك وشيريه علشان الكل يستفاد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.